سورة الفیل مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول جی معقول. جی شاباش، پھر سے سنا دیں. سورة الفیل مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل شاباش. فجعلهم كعصف مأكول مأكول ہاں پیچھے سنا دو، 1 منٹ. یہ سنا ہے. سورة الكوثر مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.